السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ديالكم بوتيك شمال جمال شوف شمال بيوتي. تعطلت عليكم بزاف وغبرت عليكم بزاف، ولكن كنت كنجيب لكم الجديد، كنت كنجيب جديد المحل ديالنا ودخل جديد fond de teint، ندخلوا في بارفان جدادي، دخلت بزاف السلع جديدة. ودابا غنوريكم واحد الجولة خفيفة طريفه في المحل ديالنا. ولكن قبل هادشي كامل دائما صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام ونطلعوا المقدمة ديالنا هي الاولانية. دابا غنبدا لكم fond de teint crème اساس اللي دخلوا جدادين، منهم كاتريس اللي معروفة ومنهم بزاف ماركات. غنوريكم قربوا نوريهم. كاين هوكسيه بيوتي، كاين ايسونس، كاين ايكونيك، وكامل الالوان مفتوحة رقم 1 ورقم 2. كاين هادي كذلك الوان مفتوحة. كاين محبوبه بلاتي نفهم ديك كلينك راه ماشي غير fond de teint، فيها حتى concealer، يعني خافي العيوب وفي نفس الوقت fond de teint. ماشي هذيك يا خا هادي هادي شتيها معلومة زادت لنا اميمة. شنو فيها اميمة؟ fond de teint و concealer وفي نفس الوقت وقيله waterproof، لا فيها الحماية ديال الشمس. حماية الشمس هاي مكتوبة هنا، يعني تقدر تعملها حتى بالنهار. SPF. كذلك كاين كاتريس محبوبه الفتيات محبوبه الجماهير، هاي كاتريس المعروفة، هاي فين هي دابا الجماهير مابقاش كيعملوها غير الفتيات. كاين فانتي بيوتي، هاي اخوتي، وهادو الاثمنه ديالهم كاملين اقل من 40 درهم، اقل من 40 درهم. كاين كذلك هوكسيه بيوتي، ودائما مع الالوان اللي مفتوحة هوكسيه بيوتي. كاين كذلك هوكسيه بيوتي موديل واحد اخر، هادو fond de teint ديال الدراوش، اي واحد يقدر يشريهم في متناول الجميع. كاين فيتمي بيبي، هاي اخوتي اللون المفتوح رقم 1، درجه رقم 1. ودابا مع fond de teint اللي مقطوعة ديال ديزل، تقطعت ما كايناش. هاي اخوتي ها l'emballage ديالها ديزل راه معروفة، منا fond de teint منا واقي الشمس و50 وكثير من الاشياء SPF وال FF. المهم هاي اخوتي راه عندنا في المحل الصراحة الثمن ديالها راه تزاد، راه شحال من واحد كان كيشريها ب 25 درهم 30 درهم، ولكن ملي تقطعت الثمن ديالها تزاد. راه عندنا متوفرة في المحل ديالنا ديسار fond de teint واقي الشمس. كاين كذلك اخوتي كريم التفتيح والترطيب هيمالايا، كريم التفتيح والترطيب هيمالايا، الثمن ديالو بسيط 10 دراهم، كاين اللي كيشري ب 12 كاين اللي كيشري ب 15، 10 دراهم في المحل ديالنا. كاين كذلك مرطب كلين كلير، احسن مرطبات كلين كلير، وكيحمي من اشعه الشمس، وكلين كلير راه معروفة بالمنتجات ديالها. ها هو اخوتي ها كيفاش عامل، كاين اللي كيشريه ب 35 درهم، كاين كيشري ب 40 درهم، حنا فقط المحل 30 درهم. اختي 30 درهم كلين كلير، مرطب ديال كلين كلير، عاد الاخر للزنقه كيحمي من اشعه الشمس. سير اخوتي. السيروم ديال الكيراتين. دخل كذلك السيروم ديال الكيراتين، الناس اللي عندها الكيراتين في الشعر ديالها وبغات شي سيروم ما يحيدلاش ديك الكيراتين في الشعر ديالها، كنصحها بهذا، الثمن ديالو اقل من 50 درهم. شنو اخرى مما يدخل جديد، شنو اخرى يدخل جديد، شنو اخرى بي هيمالايا، الغاسول ديال هيمالايا دخل حتى هو جديد. ها هو اخوتي نوريكم حاجة اخرى، كادويات ديال العيد. باكات دخلوا باكات جدادين، pack ديال الصباط ديال كارلوتا راه معروفة، ودخل واحد pack اخر ديال الرجل. واللي بغى شي حاجة الرقم ديال واتساب هو هنايا، والله يجازيكم بخير مادام وصلتوا هنايا ما تخسروا والو، دعمونا، اشتركوا في القناة ديالنا وفعلوا ديك like وشي تعليقات ما عندكم، الله يفرحكم في الدنيا والاخرة وعواشكم مبروكه. دابا نوريكم عاوتاني حاجة اخرى، بارفان ديال سوفاج الرجال، copie ديال سوفاج، سوفاج كتعادل 1200 درهم. اخوتي كتعادل 1200 درهم. هاد copie كاين اللي كيبيعها ب 100 درهم، كاين اللي كيبيعها 150 درهم، حنا فقط في المحل ديالنا اقل من 40 درهم اختي. اقل من 40 درهم Sauvage ديال الرجال. وكاين بعض النساء كيعجبهم يعدلوا البارفانات ديال الرجال، هادي ديال الرجال، ولكن اللي بغات تعدلها مرحبا، الثمن ديالها اقل من 40 درهم Sauvage. كاين كذلك ال Miss Coco، الثمن ديالها 20 درهم، بارفان 20 درهم اختي، 20 درهم. كاين بارفان ديال woman 20 درهم فقط، بارفان ديال woman. كاين كذلك هذه اخوتي، الثمن ديالها اقل من 40 درهم. الريحة الصراحة راه واعره، ريحه محلوه ما قاصحة moyen، الثمن ديالها اقل من 40 درهم. كاين الشبيهة ديال لاكوست، ها يا خوتي، الثمن ديالها اقل من 40 درهم، الشبيهة ديال لاكوست والريحه فيها واعرة. كاين كذلك اختي هذه، الثمن ديالها اقل من 40 درهم، والصراحة راه واعرة بزاف والريحه ديالها راه واعرة بزاف. هذاك اللي كيبغي ريحه حلوة. كما قالت لكم ميمه، هذا اللي كيبغي الريحة حلوة، هذه الريحة ديالها راه حلوة والثمن ديالها اقل من 40 درهم اختي، الثمن ديالها اقل من 40 درهم. كاين كذلك ويلا شامبوان ديال اكرادو، اللي عنده الشعر ديالو مصبوغ ولا الشعر العادي، كتعدلو في الشعر داك سواء المصبوغ ولا العادي، ما كتحيدكش الصباغ. شامبو ديال اكرادو، وكاين كريمات ديالو، كاين كريمة ديال الكيراتين، وكاين كريمة ديال الصباغه، وكاين كريمة العادية، وكاين كريمة اللي فيها الكيراتين. دخل كذلك القلم ديال بورجوا، الناس اللي كيعانيو من الحساسية في العين ديالهم كنصحهم بالقلم ديال بورجوا، قلم d'origine كيجي من فرنسا. ها كيفاش عامل من داخل، خليكم معايا. هذه ال paquet راه مفتوحة، ها كيفاش عامل، نقربوا نوريهم. شوف اخوتي، شوف الشرطة ديالو كيفاش عامله، مشمع وفي نفس الوقت كيتنجر. عندكم ردوا البال، شحال من وحده ملي كيتسالى لها هذاك كتسيب. شحال من وحده كتسالى هذا الشمع ديالو راه كيتنجر. ردوا البال اخوتي، راه بورجوا راه فيه ال copie، فيه المزور. الثمن ديال بورجوا d'origine 30 درهم، راه كاين بعض المساخيط كيبيعوه ب 60 درهم، 40 بالنسبة لل original كتكون فيه ديك الكتابة في الزرق، كتابه في الزرق. ها يا خوتي، العادي كيكون فيه الكتابة في الكحال شوية. هاي بورجوا خوتي، ها وقيلا ما كيكونش فيه داك السير، حتى السير كيكون مغشوش اخوتي. ومع بورجوا d'origine الثمن ديالو 30 درهم، ما يبيعولكش يا اختي ب 60 درهم ولا ب 50 درهم ولا 40 درهم، 30 درهم فقط. وحاجه اخرى خوتي، الله يجازيكم بخير، كنعاود نباكم، سقسيو على الحاجة عاد شريوها. راه مؤخرا جات عندي وحده، هذا الثمن ديالو 25 درهم، حنا كنبيعو ب 25 درهم. شامبو ديال ويلا اكرادو، ماشي ويلا املفي، ويلا اكرادو ديال اسبانيا. ها يا خوتي، ها هي اسبانيا، اسبانيا ورقم 8 مكتوب هنايا. هذا كيعمل 25 درهم. كنتفاجئ واحد السيدة شاتو ب 80 درهم، راه والله العظيم انا كنحلفكم وانا صايم، شاتو ب 80 درهم. حشومه pièce عامله 25 درهم وانتم كتبيعو 80 درهم. المهم اخوتي، واهم حاجة الناس اللي كتعجبها الريحة ديال الورد، الورد الحمر. ها هو اخوتي، الثمن ديالها 50 درهم، 50 درهم الريحة ديال الورد الحمر. ها يا اخوتي، وشي حاجة واعرة. المهم هادشي ما كان في هاد الفيديو هذا، وشكرا بزاف انكم كملتوا حتى هنايا، واللي كمل راه استافد بزاف د الحاجات، حيت كنقول الاثمنه وكنصح الناس وريتكم الجديد اللي كاين في المحل ديالنا. تحياتي لكم، كان معكم امين واميمه اللي كتصور. تسناو سمحوا لي على هذا التصوير، سمحوا لي التصوير، راه عيانه، دعيو معاها بالشفاء، مرضية ومرضيه ومرضيه. الله يجازيكم بخير، شكرا بزاف الدعم ديالكم، واللي كملت انا هنايا كنشكرو بزاف بزاف بزاف، وتحياتي لكم من عند خاكم امين، وعواشكم مبروكه. الله يدخل عليكم هذا العيد بخير، واللي عنده شي واحد من عائلته مريض الله يشافيه، واللي عنده شي وليدات كيقراو الله ينجحهم، واللي كيقراو تينجحوا، واللي كيتمنى شي حاجة الله يفرحكم في الدنيا والاخرة. تحياتي لكم والسلام عليكم.